نفذت القوة الصاروخية وسلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى خلال 24 ساعة الماضية عملية عسكرية مشتركة استهدفت حاملة الطائرات الأمريكية USS هاري ترومان وعددا من القطع الحربية التابعة لها في منطقة شمالي البحر الأحمر بعدد من الصواريخ المجنحة والطائرات المسيرة. وقد استمرت عملية الاشتباك مع الحاملة والقطع التابعة لها 9 ساعات، ويعد هذا الاستهداف للحاملة هو الخامس منذ قدومها إلى البحر الأحمر، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله.